السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير. نلتقي مرة أخرى في برنامجكم رحيق من النبأ العظيم في حلقته السادسة. كنا تكلمنا عن فضائل القرآن فيما مضى بالعموم، ثم تطرقنا بشيء يسير إلى سورة الفرقان، وتكلمنا عن السور العامة أي فضائل القرآن بعامة. قلنا إن القرآن الكريم يكون مع المرء في حياته الدنيا، ثم في حياته في البرزخ، ثم يوم البعث والنشور، ثم يأخذ بيده إلى أعلى درجات الجنة حسب ما يأخذ من القرآن. اقرأ وارقى ورتل كما كنت ترتل في الدنيا. من ميزات القرآن أيضا، نواصل الحديث عن ذلك، أن هناك سور معينة اختصت بفضائل زيادة عن الفضائل العامة. من ذلك كما هو معلوم سورة البقرة، يقول عليه الصلاة والسلام: فإن أخذها بركة. وقال عنها أيضا: لا تستطيعها البطلة وتركها حسرة، ولا تستطيعها البطلة يعني السحرة. فالذي يقرأ سورة البقرة، هناك أعرف أحبة كثيرين تعودوا على قراءة البقرة يوميا، يقولون كلهم يجمع على أن حياتهم تغيرت، تفكيرهم تغير، إحساسهم تغير، نظرتهم إلى الدنيا تغيرت، إحساسهم بفضل هذا القرآن وبمعيشتهم معه تغيرت، أيضا تفكيرهم واستنارتهم في الأخذ بدأت تتغير شيئا فشيئا. يعني كلهم يجمع على أنه لم يعد يستطيع أن يشرح كيف كانت حياته ثم كيف أصبحت بعد أن تعاهد سورة البقرة. ولأجل هذا جاء الحث عليها خصوصا من حبيبنا عليه الصلاة والسلام: اقرأوا الزهراوين البقرة وآل عمران فإنهما تأتيان يوم القيامة، يعني كأنهما غيايتان أو غمامتان تحاجان عن صاحبهما. فتأمل أخي الحبيب كيف أن سورتين فقط من القرآن الكريم تحاجان عنك، فكيف به جميعا لو أخذته لو جمعته. فإذا هذا الفضل وإن كان عاما إلا أنه اختصت منه سورة البقرة وآل عمران بزيادة فضل سورة البقرة البركة وتركها حسرة ولا تستطيعها البطلة، ثم إنها تأتي مع آل عمران فتحاج عن صاحبهما. هذا فضل ينبغي لمن استطاع يعني أن لا يتركه. احرص تماما على أن تنال ولو جزء يسير من هذا الفضل. من السورة التي ورد الفضل فيها سورة الكهف، والحمد لله يعني في هذا الزمن كثر الناس الذين يتعاهدونها ويقرؤونها في كل يوم جمعة أو ليلة الجمعة. الحديث في سورة الكهف أو في فضلها في قراءتها ليلة الجمعة أو يوم الجمعة حسن، والفضائل لا تترك إذا كان الحديث ليس صحيحا 100%، يعني لم يرد في الصحيحين أو في غيرهما. لكن من فضل سورة الكهف ما صح عنه صلى الله عليه وسلم بلا نزاع، وهو من قرأ العشر الآيات من أول سورة الكهف، وفي رواية من آخر سورة الكهف، عصم من الدجال. فأنت في كل صلاة تتعلم أن تدعو بهذا الدعاء: اللهم نعوذ بك من فتنة المسيح الدجال، يعني تدعو أن يعصمك الله من فتنة المسيح الدجال. ومن فتنة المسيح الدجال أو من الاستعانة بالعصمة منه أن تقرأ يعني تحفظ العشر آيات الأولى أو الأخيرة من سورة الكهف. وهذا بالمناسبة أشكل على الشيخ محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله تعالى، فحكم بالشذوذ، والحديث في صحيح مسلم، حكم بالشذوذ على الحديث وهو في صحيح مسلم. والحقيقة أن الحديث صحيح لا شذوذ فيه، والكون تعارض يعني أول سورة الكهف أو آخرها، هذا مما سنتطرق له إن شاء الله تعالى حين نتحدث عن سورة الفرقان بالتفصيل. لأن من ميزة القرآن الكريم أن كل سوره الطوال بالذات يكون لها فاتحة وخاتمة. الفاتحة يعني الاستهلال، يسمونه الاستهلال، يقول صاحب التحرير والتنوير براعة الاستهلال. يعني مثلا في سورة الفرقان: تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، هذا اسم المثال. ثم
يأتي في آخر السورة لابد أن يعود إلى نفس الموضوع الذي بدأ به، فكأن مقدمة السورة تكون ملخصا لما سيريد لما هو سيكون الموضوع الأصلي في السورة، ثم يختم بالتأكيد عليه، الرجوع إليه، يعني كما يقولون عودا على بدء. فإذا كل سور القرآن الطويلة بالذات تكون لها فاتحة، والخاتمة تلخيص لهذه الفاتحة أو تكرير له أو إعادة تأكيد عليه، وهذا ربما نتحدث عنه إن شاء الله بالتفصيل في الحلقات القادمة. حين الحديث عن سورة الفرقان بالذات، الذي بين الفاتحة والخاتمة هو اللب المواضيع التي نريد أن نتحدث، يعني تريد السورة أن تتحدث عنها. فأول سورة الكهف وآخر سورة الكهف في الحقيقة هما موضوع واحد، فلا إشكال أو فلا تعارض ولا تناقض بين الحديثين. في الحديث قول النبي عليه الصلاة والسلام يعني في العصمة من الدجال أن تقرأ أول سورة العشر الآيات من أول سورة الكهف أو العشر الآيات الأخيرة من سورة الكهف، الأمر واحد، لأن الموضوع واحد. الموضوع واحد هو إنزال الكتاب وإلى آخره. لا أريد الحديث عن سورة الكهف بالتفصيل حتى لا نخرج وقت، قد تحدثت عن هذا في برنامج سابق في التلفزيون يعرض أحيانا يوم الجمعة الظاهر على الFM عن سورة الكهف في 30 حلقة أيضا. فالشاهد أن موضوع الفضل الذي ورد في سورة الكهف أنك تحفظ 10 آيات منها، سواء من كانت من المقدمة أو العشر الآيات الأخيرة، فتعصم بها من فتنة المسيح الدجال، يكون عون لك على أن تعصم بها من فتنة المسيح الدجال. فكيف لو حفظتها جميعا؟ كيف لو تعلمتها جميعا؟ كيف لو حاولت أن تفهم موضوعاتها جميعا؟ لا شك أن هذا أفضل وأفضل. مما ورد فيه الفضل أيضا في السور سورة تبارك 30 آية هي تنجيك بإذن الله تعالى من عذاب القبر. فأحرص، يعني 30 آية ليست في المصحف الآن وجهين ونصف، يعني ورقة ونصف تقريبا. 30 آية ممكن تحفظها وأنت يعني في يوم واحد، ممكن تحفظها إن كنت ضعيف الحفظ في يومين، ثم تكررها بين فترة وأخرى، فيكون لك فضل يعني استعداد لمواجهة عذاب القبر بمثل هذه السورة، فإنها إن شاء الله تعالى ستمنعك من هذا العذاب. أسأل الله جل وعلا أن نكون قد قدمنا ما يفيد في هذه الحلقة، ولعلي ألقاكم إن شاء الله في الحلقة القادمة على خير. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.